الله تعالى في القرآن الكريم يقول، لعله إشارة إلى هذا المعنى: أن تكون أمة هي أربى من أمة، حتى تلك الجماعة لا تتفوق علينا. إذن اعمل ما يحلو لك حتى فلان اللي هو منافس إلي لا يتفوق علي، أعمل ما أشاء. أحيانا واحد لا يتقي الله في المنافسة الاجتماعية، وأحيانا نفس المنافسة تكون هي المحرك، هذا خطر آخر، يعني لا يتجاوز الحدود الشرعية، لا يكذب، لا يغتاب، ولكن محركه هو المنافسة، المنافسة الدنيوية، مو المنافسة الإلهية الحقيقية. يعني فلان لا يتفوق علي، هذا هو المحرك والباعث. الله سبحانه وتعالى العمل الذي ليس له لا يقبله. الله تعالى الأعمال مو مهمة عنده، الأعمال الضخمة مو مهمة عند الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يهمه الباعث والنية والمنطلق.